ازيكم عاملين ايه؟ مكملين في سلسلة السكين كير اللي جربته. في الفيديو ده هكلمكم عن حاجات خلصتها ورأيي فيها وانصحكم تجيبوها ولا لا. هبدأ اول حاجة بالغسول ده بايوديرما. اكيد كلكم عارفينه او سمعتوا عنه ان هو بيشيل البشرة الدهنية ولاروش. جبته بقالي فعلا كتير قوي قوي، جايباه من نون. الحجم ده كان اللي هو 500 ملي. مش يعني عايزه اقول لكم قاعد معايا اكتر من سنتين مش راضي يخلص، يعني باقي دول. هو حلو جدا كغسول. ممكن اجيب بنص ثمنه من لوكال براند بنفس الكواليتي. تاني حاجه انا استخدمتها مرتين تلاتة، يعني دي مش حاجه خلصتها بس حاجه هخلص منها. التونر ده من درماتيك. ريحته انا مش عارفه هو باظ ولا لا، بس ريحته فعلا وحشه، مش مريح على وشي خالص. المفروض ان التونر ده للكومبينيشن تو اويلي سكين، المفروض ان هو الكول فري، ومفروض ان هو ريفاينج تونر. ريحته وحشه قوي، خلتني فعلا مش عارفه استخدمه. فعايزه اقول لكم هو مليان لغايه هنا مثلا، بس انا مش قادره استخدمه تاني، فده انا هتخلص منه. الميسلر كلينزر ده كان من اوريفليم، اسمه اوبتيمالز. حلو قوي قوي قوي، شيل كل الميك اب حتى الووتر بروف، مريح للوش ومش بيطلع حبوب. الريتينول سيرم ده يعتبر اول سيرم ريتينول صافي كده استخدمه، مش حاجه بريتينول. كنت بستخدمه ودخلته في الروتين بتاعي بالتدريج. اقدر اقولك حلو ان انتي تبدأي بيه، يعني هو ما طلعليش حبوب، ما عمليش حساسيه، حسيت بفرق في بشرتي كبير او كده او ملحوظ لا، بس عرفت بيه ادخل ريتينول للروتين بتاعي. فدي الميزه اللي اقدر اقولك ليه تجيبيه او في انهي كيس تجيبيه لو هتبداي ريتينول خالص لاول مره عايزه تدخليه في الروتين بتاعك. ممكن تبداي بيه، هو لطيف قوي وما حسسليش وشي. بعد كده الديودرنت ده من نيفيا، ما كنتش بستخدمه كتير. الناس كانت بتقول عنه ان هو بيسبب اسمرار. هو بصراحه كديودرنت كان مناسب معايا جدا وكان حلو جدا، ما سببليش اسمرار وما سببليش حساسيه، وسعره كان كويس جدا. بعد كده الماسك ده، بصوا يعني نضفته، عايزه اقول لكم ريحته، هو فاضي بس ريحته زي ما هي، ريحته تحفه تحفه تحفه. الماسك ده ريا، لو بنطق اسمه صح، ريا جلو. ريحته فظيعه، مش بتقعد في الشعر قوي، بس احساس وانتي بتاخدي شاور كده ان او انتي بتغسلي شعرك ريحته فظيعه، بتقلب المكان. المفروض ان هو للدراي هير وبيعمل ريبيري. هل حسيت بفرق فظيع في شعري؟ مش قوي، ترطيبه كان متوسط. فلو عايزه حاجه ريحتها حلوه وترطيبها متوسط، هو كان قوامه تقيل بس ترطيبه متوسط. ده حاجه ريحتها فظيعه وترطيبها متوسط، مثلا ما تحسيش بتلزيقه او كده. بعد كده التونر ده من جلو ريسيبي. التونر ده اللي هو بالبي اتش اي، كلمتكم عنه قبل كده في شورت. التونر ده حلو. بالنسبة لسعره نتكلم في الموضوع ده، لكن هو كتونر حلو جدا جدا. بتحسي فرق في وشك، وعايزه اقول لكم ده الترافل سايز وحسيت بفرق بصراحه. العظيم العظيم. وسط كل المرطبات اللي بستخدمها للاكواع وللركب وللرجلين بالذات، كرباميد يا جماعه. كرباميد يا، بصوا انا بعمل فيه ايه. سعره عبيط، ترطيبه تحفه تحفه تحفه. ما تصرفيش في كريم لرجلك اغلى من كرباميد، مش هيدي اكتر من النتيجه بتاعته. تحفه تحفه تحفه. مهما كانت رجليكي ناشفه، مهما كان في الشتاء بشرتك جافه، تحفه تحفه تحفه. كريم العين ده من ايفا، هو بالوايت بيرل اللي هو اللؤلؤ الابيض. حلو لواحده مثلا بنوته في الجامعه، واحده تكاد تكون ما عندهاش هالات او هالات خفيفه قوي. مش بيفتح تحت العين ولا بيعمل اي حاجه في التجاعيد اللي هي بتبقى بسيطه لتحت العين او الخطوط اللي تحت العين، بس ترتيبه لطيف جدا وحلو جدا جدا قبل كونسيلر. يعني حلو انا مجرد عايزه ترطيب قبل كونسيلر، او عموما عايزه ترطيب من غير تفتيح، او ما عنديش مشكله كبيره تحت عيني، ده حلو جدا وسعره مناسب جدا. السان سكرين ده من ديرماتيك،
مش عارفه، انا غالبا عندي مشكله مع ديرماتيك يا جماعه. حد يكتب لي في الكومنتس هو فعلا يعني جاب منهم حاجات وكان ديسابوينتد كده ولا انا بس. السان سكرين ده مش وحش، مش هقول لكم انه وحش، مش بيزيت مثلا في الوش او بيعمل وايت كاست يعني، بس حمايته ضعيفه. يعني هو المفروض ان هو بلس 50 زي اي سان سكرين بنجيبه، حمايته ضعيفه. يعني انا لو حتى بما تجدديه كل شويه تحسي انه لا، يعني في حاجه غلط. يعني ملمسه حلو على الوش، بس اهم حاجه ان هو يحميني من الشمس، ما كنتش بحس منه بالحمايه الكافيه، فلا مش هرجع اشتري تاني. ساش الغسول ده حلو جدا، فيه جلايكوليك اسيد وفيه ساليسيليك اسيد. الغسول ده يعتبر مش غالي، الباكج تحفه كالعاده، اي حاجه من ساش الباكج فيها تحفه. هو برضو للبشره المختلطه والدهنيه. مشكلتي معاه كانت حاجه، انه اول ما استخدمته، اول ما بدات فيه كان حلو جدا جدا. بعد كده بعد ما بيبدا يخلص منه كميه، بتحسي انه انت محتاجه 2 او 3 بامبس عشان وشك تحسي انه بيغلي او بينضف. فدي كانت مشكله معايا، ما كانتش مفهومه. هل عشان المكونات اللي فيه مثلا، ففي حاجه زيتيه فبتخليه ما يغيش كويس؟ مش عارفه. بس اللي حصل معاه كده او جابه حصل معاه كده يكتب لي في الكومنتس. اخر حاجه وسايباها لاخر حاجه لان هي اكتر حاجه حبيتها في الحبه دول، المرطب ده من بينك. يعني هو فيه فيتامين سي وكوكونات اويل، زيت جوز هند وستروبري اكستراكت، مستخلص الفراوله. ريحته فظيعه، اجمل لوشن ممكن تستخدموه. يعني هو اسمه مكتوب عليه جلو بوستنج بودي لوشن، هو فعلا بيدي جلو فظيع، بيرطب حلو جدا جدا مع الاستمراريه. تحسي انه مش بيخفي البقع اللي في الجسم بس، شويه وش جسمك تحسيه بقى لون واحد شويه كده، او يعني بينور، فبتحسي انه الجسم بقى احسن. ترطيبه حلو جدا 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 مع انه لوشن مش كريم. كنت بستخدمه على مدار السنه كامله وكفه، وانا بستخدمه بشربه يعني وكفه. وبصوا فاضل اهو الحبه دول 414 مللي، يعني تقريبا نص كيلو يعني. البامب بتاعته تحفه، ما باظتش من كتر الاستخدام. الباكج بتاعه تحفه، ريحته فظيعه، وترطيبه فوق الحلو، يعني فوق الحلو بشويه. طبعا انا جبته قبل ما الاسعار تنط من اكتر من سنه زي ما بقول لكم. دلوقتي هجيبه تاني ولا لا؟ ممكن ما اجيبوش عشان سعره، مش عشان حبي ليه. يعني ممكن استناهم يعملوا اوفرز فظيعه، ساعتها هفكر اجيبه جدا. لو الفيديو كان مفيد ما تنسيش تعملي لايك واكتبي الكومنت بتاعك، سواء سؤال او رأيك في الفيديو. باي باي.